الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. بسم الله الرحمن الرحيم. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن رحمة الله قريب من المحسنين.
دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد الحمد شریف ترا دفعہ کل شریف حوالہ و خیر درود پاک پڑھ کے ماما جی اور مل کرو جی اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم میں جملہ تمام کلام دا ثواب جتنے ختم قرآن پاک کی دین دا ثواب درود پاک میں تسلیم کلمہ پاک میں تسلیم جو کوئی ذکر اذکار کی تعلیم دا ثواب حاضر دام دا ثواب جو کچھ کفر بیٹھ اس میں دا ثواب عدیہ کام توفہ کام ذاتی مصطفیٰ دربار یاد پہ پیش کر رہے ہیں انہوں نے وسیلہ جلنا جتنے انبیاء کرام مدیرو بارد البحرین دی بوتی صحابہ کرام شہداء کرام ازواج مطہر تابعین تبع تابعین سلسلہ قادریہ چشتیہ سہربیہ نقشبندیہ سب دی روح کو بخشنے ہیں مومنین مومنات مسلمین مسلمات سب دی روح کو بخشنے ہیں خصوص بالخصوص ملک عاشق حسین انہوں نے جتنے آبا و اجداد پہلے اور انہوں نے والد سے انہوں سب دیا قبروں کو روشن پا میرا اللہ انہوں نے قبروں کو جنت تکا پانا انہوں نے درجاتوں کو بلندی عطا فرما ہر وقت انہوں نے قبروں کے اپنی رحمت نازل فرما انہوں نے سارے ورثہ تے کرم فرما خاص کر انہوں نے اولاد ہوتے انہیں بھائی ہوتے خصوصی کرم فرما انہوں کو صبر دی توفیقی عطا فرما ان دے بدلے سونا اجری عطا فرما کل بیماروں کو شفاء کاملہ عطا فرما بے اولادوں کو اولاد نارینہ عطا فرما کریمہ و بخشا کے مرحبا نما کہ حسن عصیر کمند ہوا ندارین غیرز تو فریاد رس تو ہی آسیارہ خطا بخش بس نگہدار مارا وراہ خطا در گزار سواہ ہوا اللہم ارزقنا خیر الدارین وصرف عنا شر الدارین الہی بحرمت جد الحسن والحسین ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم استدعائے میرا کریم رب اپنے حبیب کی ساری امت تے کرم فرما انہاں دے تو پھیلو اساں آسیاں دے حال تے کرم فرما عالم اسلام دی خیر پاکستان دی خیر وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقی و نور عرشی و زینت فرشی محمد آلہ اصحابہ انا للہ و انا الیہ اللہ آمین آمین